بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي وأصدقائي في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إزاي حضرتك بتركيز 25% تقدر تصنع عطرك أو البرفيوم الخاص بيك في بيتك لعبوات 100 ملي أو في عبوة 50 ملي أو في عبوة 30 ملي أو هتعبيه في عبوة 20 ملي أو هتعبيه في عبوة 15 ملي. سلسلة الفيديوهات اللي بعملها لأن في حد طلب مني من أصدقائي وحبايبي إن أنا أقول التركيزات، يعني إزاي إن إحنا هنقول كمية الزيت العطري وكمية كحول الإيسايل لكل التركيزات المختلفة وباستخدام عبوات مختلفة. فاليوم حابب أشارك حضراتكم يعني إيه الخلاصة مباشرة دون الدخول في معادلات أو حسابات أو خلافه. بس براعي حاجتين قبل ما نشتغل أو قبل ما نقول الحاجات اللي هنقولها، إن إحنا بنلاحظ حاجتين مهمتين. الحاجة الأولانية إن أنا نأخذ الزيت العطري بالملي وليس بالجرام، يعني هناخده بالحجم وليس بالوزن. هنقدره أو هنستخدمه في الكلام اللي هقوله دلوقتي، هنعبيه بالملي وليس بالجرام، أي بالحجم وليس بالوزن. تاني حاجة الكميات اللي هستخدمها أو النسب اللي هضيفها من الماء المقطر أو المثبتات اللي هضيفها، هذه الكميات هحتسبها ضمن كمية كحول الإيسايل المضاف أو المستخدم عندي. دي حاجتين بقولهم في الأول على أساس إن احنا ناخد بالنا واحنا بنصنع العطر. واحنا قلنا يا جماعة قبل كده إن الموضوع سهل وبسيط جدا في غاية البساطة، ما هياش كيمياء ولا تعقيدات ولا خلافه. أي حد ممكن يركب أو يصنع العطر في بيته أو في منزله ودون الحاجة، يعني ما هياش يعني حاجة. بس طبعا في ناس بتحجب الخبرات أو كده أو بتعتبرها يعني سر من الأسرار يعني الكبيرة، لأن يعني هي مش أسرار ولا حاجة. هي الأسرار بتكون مع الشركات الكبيرة والماركات العالمية اللي ممكن تعتق العطر وتضيف عليه عطور أساسية من الدرجات اللي هي العالية والغالية. فده هي اللي ممكن إنما احنا بنشتغل أو بنتكلم النهاردة على العطور اللي هي عطور التركيب اللي هي المصنعة كيميائيا والتي تحاكي الزيوت الأصلية اللي بيسموها فراجرانس أويل أو زيوت مصنعة معمليا أو كيميائيا. على أساس كده بتبقى أرخص، يعني بيكون الجرام يعني عندنا في مصر الجرام حاليا في الوقت اللي أنا بقوله دلوقتي يعني من 3 جنيه 4 جنيه 5 جنيه 6 جنيه توصل ل 10 على حسب الشركات وموزعين أو محلات بيع العطور جملة. ممكن تلاقي في بالأثمان أو بالثمن اللي قلته لحضراتكم تبدأ من 3 4 لحد 10 أو أكتر على حسب الشركات. إنما البرفانات الغالية والماركات العالمية الغالية دي طبعا الإزازة ممكن تبقى 100 ملي، بتخش في ممكن توصل ل 10,000 أو 15,000 أو 20,000 جنيه، بدءا من إيه؟ من حضراتكم 100 جنيه وأنت طالع، 15 150 جنيه 200 وأنت طالع لحد ما تعدي أثمان عالية. على بركة الله هنبدأ. أنا النهاردة هشتغل على تركيز 25%. هشتغل على تركيز 25% لعبوات مختلفة زي ما قلت. عبوة واحد عايز يعبي في 100 ملي مفيش مانع، في 50 ملي، في 30 ملي، في 20 ملي، في 15 ملي. بس التركيز اللي هنتكلم عليه اليوم هو تركيز 25%. طيب يبقى أنا لو عايز أنا أعبي عبوة حجمها 100 ملي وتركيزها 25%. طيب هاخد كام من الزيت العطري؟ هاخد 25 ملي من الزيت العطري. طيب هضيف عليه كام من كحول الإيسايل؟ هضيف عليه 75 ملي من كحول الإيسايل. دي أول عبوة بتركيز كام؟ بتركيز اللي هي 100 ملي تركيز 25%. واحد عايز يعمل عبوة 50 ملي، واحد عايز يعمل عبوة 50 ملي بتركيز برضو 25%. طيب هياخد كام من الزيت العطري؟ هياخد او هيضيف ليها 12 ونص ملي من
الزيت العطري، هيضيف ليها 12.5 مللي من الزيت العطري. طيب هيضيف عليهم كم من كحول الإيثايل؟ هيضيف عليهم 37 مللي من كحول الإيثايل، 37 مللي من كحول الإيثايل. طبعا قلنا معلومة ان انا باخد الزيت العطري بالملي وليس بالجرام، هو احنا بنجيبه بالجرام، ممكن توزن بالجرام لو عندك العملية، بس احنا بنقول ليه؟ بحيث تكون العملية سهلة، عندك مخبار او عندك سرنجة مدرجة تاخد بيها مباشرة، ما تدخلش في مقاييس وزن وخلافه، انت بتاخد بالحجم، احنا قلنا بناخد بالحجم على اساس الناس تبقى عارفة ان احنا بنتكلم صح، مفيش حد يعني يفكر ان احنا يعني كل الناس تبقى فاهمة الكلام اللي بقوله ده. اللي بعد كده، العبوة اللي بعد كده عايزين نعمل عبوة حجمها 30 مللي، حجمها 30 مللي وتركيزها كام؟ 25%. احنا قلنا التركيز اللي بنشتغل عليه اليوم هيكون تركيز اللي هو كام؟ 25%. هاخد كام من الزيت العطري؟ هضيف لها كام من الزيت العطري؟ هضيف لها 7.5 مللي من الزيت العطري. هضيف لها كام يا جماعة؟ 7.5 مللي من الزيت العطري. هكملهم للعبوة اللي عندي 30، بضيف كام؟ 22.5 مللي من كحول الإيثايل. لو انا جمعتهم على بعض، الاثنين جمعتهم على بعض هيطلع لي كام؟ ايوه هيطلع لي 30 مللي من البرفيوم او العطر اللي هو حجم الزجاجه اللي عندي. يبقى احنا حضراتكم تبقوا عارفين كده على طول، اللي عايز معاه عبوه حجمها 30 هياخد 7.5 مللي من الزيت العطري، هيضيف عليهم 7.5، هيضيف عليهم 22.5 مللي من كحول الإيثايل، هيطلع في الناتج النهائي عنده 30 مللي من البرفيوم او العطر. قلنا برضو مع الاخذ في الاعتبار ان حضراتكم اي كميه هتضيفها من الماء المقطر او من المثبت بتحتسب ضمن كميه كحول الإيثايل المضاف. يعني مثلا ضفت من المجموع 2.5 مللي سواء ماء مقطر او زيت، يبقى انا ضفت كام كحول؟ يبقى انا ضفت 20.5 مللي، بس انا بقول المجمل هنا على الكحول، وانت حضرتك يعني او حضرتك تبقى عارف ان انت بتضيف ماء مقطر او بتضيف مثبت ضمن حساب كمية الكحول المضافة. بعد كده حضراتكم انا عندي عبوة 15 20 مللي، اسف 20 مللي، 20 مللي. ال 20 مللي حضراتكم عايز اطلع تركيزها 25%، 25%. يبقى التركيز لما يبقى عندي 25% والحجم العبوة اللي عندي، حجم العبوة اللي عندي 20 مللي، يبقى حجم الزيت العطري اللي هاخده كام؟ هاخد 5 مللي من الزيت العطري. يعني الازازة اللي زي دي كده احط فيها كام؟ 5 مللي من الزيت العطري، واكمل الازازة اللي عندي ب 15 مللي من كحول الإيثايل بما فيها اللي هو زي ما اتفقنا الماء المقطر والمثبت، على اساس يطلع في النهايه الحجم اللي عندي 20 مللي برفيوم او عطر. هيكون تركيزه كام يا جماعه؟ هيكون تركيزه اللي هو 25%، لان زي ما اتفقنا بنشتغل اليوم على تركيز 25%. طيب انا عندي حجم ازازه زي اللي عندي دي كده، حجمها قريبه من حجم 20%، ولكن العبوه نفسها من جوه سمك الزجاج من الداخل سميك، فبيقلل حجم العبوه. واحنا قلنا في فيديوهات قبل كده يا جماعه ازاي تعرف الازازه بتشيل كام ملي او بتتعبى بكام ملي، بتعرفها. وازاي قلنا الطريقه اللي تعرف بيها تحدد بيها حجم العبوه بالظبط، على اساس ان حضرتك بتطلع برفيوم عالي الجوده. فالازازه اللي عندك دي اللي هي 15 مللي، على اساس ان انت هتصنع فيها عطر او برفيوم تركيزه 25%، لو حسبت هتلاقي الكميه اللي هتطلع عندك من الزيت العطري 3 مللي، احنا قلنا او 3 جرام، 3 مللي او 75%. فاحنا بنقربها شويه، بنخليها يعني 4 الا ربع، فاحنا بنقول 4 مللي، 4 مللي من الزيت العطري، 4 مللي من الزيت العطري. وهكمل الازازه اللي عندي اللي هي دي كده، هكملها ب 11 مللي كحول إيثايل. في النهايه بيديني مجموع البرفيوم او العطر اللي عندي يكون عباره عن كام يا جماعه؟
بيكون عبارة عن التركيز 25% بعبوة 20 ملي من الزيت العطري. الكلام ده بقوله على اساس ما فيش حد يتعب في حساب معادلات ويخش ويدخل نفسه في مشاكل، خصوصا يعني الناس اللي هي ممكن في الرياضيات تكون يعني. فاحنا بنقول بنبسط وبنسهل للناس ازاي تحسب كمية الزيت العطري وكحول الإسهال مباشرة، سواء كان عندك عبوة 100 ملي، عندك عبوة 50 ملي، عندك عبوة 30 ملي، عندك عبوة 20 ملي، عندك عبوة 15 ملي. يعني ليا طلب لحضراتكم والعشم بالله وفيكم ثم فيكم، يعني ان انتوا حضراتكم تدعمونا باللايك وتدعمونا بالاشتراك في القناة وتدعمونا بالتعليقات الإيجابية الحلوة، لأن احنا ما بننشرش الحاجة اللي يعني الحاجة المفيدة والحاجة يعني التي ترضي الله سبحانه وتعالى، وعلى أساس كل الناس تعرف وتتعلم، وإحنا بنتعلم من بعضينا البعض. يعني فيعني كرما وتكرما وفضلا من حضراتكم ادعمونا حتى تكبر القناة بكم، وأكون سعيد ويعني شاكر لحضراتكم. دمتم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.